تدمر، انا القناة تدمر. اللي يحب يشوف la vidéo يدخل يشوفها direct، يمسها يشوفها، اللي ما حبش ما يمسهاش، يخليها هكاك. هكذا كيجيب لها ربي المكتوب تاعها، اللي يطلعها، اللي يدير لها، اللي يشوفها باش تطلع. Problème احنا ما نعرفوش كيفاش، بصح اليوتيوب هو يعرف كيفاش. قناة تاعك الا شافها باللي ما تبعوهاش، داروا لها غير هكايا وخلاوها، ما شافوش même pas سوايع، ما شافوهاش même pas 6 دقايق، 7 دقايق، surtout الكبار هادوما. اني نخسر انايا، انا الكبار هادو خاوتي والله العظيم ما طلعوا لي حتى وحده، ما طلعتني. انا شفت كاع البارح كلش شفتو بعينيا، zéro، دار لي zéro هكايا، ni bravo ni rien. خاوتي انا لي يطلعوا لي هادوك صغارات، هذاك يكتب لي يدير لي برافو راكي طلعتي راكي، بصح كبار والو. بصح واحد كي يخسر هكا خاوتي، كي يخسروا من بعد والو، والله العظيم غير اللي يدخل عنده نيه، عنده النية تاعو على وجه ربي، يدخل يشوفهم، الا ما حبش ما يدخلش، ما يدخلش. خاوتي انا يدمرني، قناة تاعي تدمر تدمر وزاد خرج. خاوتي راكم تعرفوا كاع صحاب youtubeuses، راكم تعرفوا كلش، كل يوم يديرنا في القوانين، كل يوم اليوتيوب يدير في القوانين، كل يوم. انا ما نعرفش خاوتي، نقول لكم la vérité، انا ما نعرفش. انا كنتوشي على حاجة كلشي يروح لي، فهمتوني؟ ما كانش لي يوري لي، ما كانش. درك اللي بديت هكايا نخالط في اليوتيوب، نخالط نشوف كيفاش يهضروا، كيفاش يديروا، كيفاش نتعلم نتعلم. الا جابها ربي في الصحيح جابها، الا ما جابهاش الغالب، اللي درناه رحمه على والدينا، صدقه على والدينا. هذه هي واش نقولوا خاوتي حبوباتي. انا ندير كاع les ingrédients هادو ما يطيبوا، d'accord. البصل هاوطا، الثوم واللحم، اليوم نديرها معمره اليوم حنديرها معمره. شوفوا يا خوتي، تمنوا بالله ما نعرف نطيب انايا، فهمتوني؟ انا ربي دار لي هكايا، فهمتوا؟ انا ربي هكايا، انا ما نعرفش نطيب شوية ولا راني وحدي، مو بصح لا لا، بصح ما ناكلش وحدي. لا اله الا الله محمد رسول الله. اختي واحد مليح، واحد يصدق، واحد يخرج صدقه. واحد حندير شوية الزيت خاوتي، دروك ندير شوية الزيت ونخليهم يطيبوا بالعقل. وانا la pâte تاعي نديرها هنا ونسقمها، و les frites خلاص طابو الاخر، وندير كلش، ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم. خاوتي عاونوني على وجه ربي، شوفوا les vidéos تاوعي على وجه ربي، على وجه ربي. واحد يقول لكم على وجه ربي، على وجه ربي. عاونوني في les vidéos هادوما الكبار، خزروهم شوفوهم، يطلعوا لي شوية هكايا. الا ما حبيتوش معليش normal، d'accord خاوتي، نخليكم بسلامه. حبوباتي رجعت عندكم، هادو باردين شوية، d'accord، هادو باردين خاوتي. وانا واش ندير معاكم دروك؟ ندير la quiche هادية، voilà. الا هادي كبيرة والله ما فهمتها هادي، ما normalement ماشي كيما الاخرين نجيبهم، je sais pas. انا نديرها غير هكا، d'accord خاوتي، نخليها بالكارت تاعها برك. نخليها غير بالكارت تاعها، راكم تشوفوا normalement. انا بقى لي اللحم voilà الاخر هذاك اللي بقى لي خاوتي مع الثوم، والاخر راه يطوب ويطيب، والاخرى اسمها والبصل. هذا ما كان، هذه كبيرة على بالكم، وانا الاخر تاعي صغير، معليش من بعد نطبقها هكايا كي ندير كاع الاخر تاعي، معليش جات كبيرة على خياتي. انا نديرها هكايا برك، من بعد كي نعمرها نطبقهم كاع يديك، voilà. على بالي تتعمر، درت بزاف. voilà هذا نخليه، من بعد كي ندير نقطعو بالمقص باش ما يتنحرقليش في الكوشة. يكون خوتي voilà نديرو هكا، نديرو هكا، وانا نديرها هكايا برك. voilà حياتي، وانا نسبق معليش parce que هدايا نديرو الاخر d'accord خوتي. voilà ندير la courgette هايك، كلش صحي خوتي ومليح. voilà نسبق في la courgette هكا باش déjà ما يخرجليش الاخر هذاك. وانا هذاك نديرو من الفوق اللحم هذاك المفروم. Voilà خياتي نديرو هكا. سمحولي على كلام اللي قلتو خاوتي، الله غالب واحد والله كي يدير. شوفوا خاوتي كي ديري الاخر شحال انتي راكي تعبي، راكي تعبتي d'accord خاوتي. La fin de compte، la fin de compte تلقاي باش نقول لك تقدري ما والو، les chaînes تاوعك حتى واحد ما يشوفهم، حتى واحد ما يخزرهم، حتى واحد. ولا غير ندير la vidéo على جال هذه، الا هداهم ربي يدخلوني لهادو الكبارات d'accord خاوتي، يديروا لي شوية، يدخلوني يشوفوا، يديروا لي les j'aime. انا ما يديروليش كاع les j'aime، هما les j'aime والله قطعتها، هما les j'aime هادوك هما اللي يطلعوا la vidéo. Les j'aime كي ما ديريش les j'aime ما تطلعلكش la vidéo d'accord خاوتي. انا درك خاوتي كي ندير كاع هنايا ندير الاخر هادية على بالك راهي تلصق، والله راهي تلصق مانيش عارفه علاه وما نحيتهاش، يعني والله ما نحيتها، مانيش عارفه برك كيفاش خاوتي. باش ما نطولش la vidéo معاكم انا نشعل كوشة d'accord. شوفوا لصقت وزاد كانت فريجيدير، يعني ماشي parce que سخانه خاوتي. من بعد زعما باش نقلبها وهذا هي. Voilà خاوتي هاويك ما عنده لا ما لا والو. انا دوك نديرها طيب direct. Voilà خاوتي كيفاش درتها هنايا، انا غاولت باش نديرها خاوتي parce que راهي بدات تذوب، je sais pas pourquoi. هايك قلت لكم انا نديرو هكايا برك. درك راني خلصت كلش يكون خاوتي، انا راني خلصت كلش. Voilà حبوباتي انا من بعد حبيت ندير كلش على قدامكم خاوتي. Voilà هاوك على بالي درتها كبيرة والاخر هذا صغير، فهمتوني كيفاش؟ وانا كيفاش ندير لها غير هكايا قلت لكم، ها ندير لها غير هكايا. Voilà قلت لكم لصقت. Voilà je sais pas pourquoi elle a fait ça. Voilà خاوتي نخليها غير هكا. Voilà voilà حبوباتي انا درت لها كلش. انا واش بقى انا حبيت ندير لها كلش قدامكم خاوتي، فهمتوني كيفاش؟ Voilà انا درت لها déjà ال fromage من فوق. حنقطع شوية هادوما ونديرها في الكوشة طيب. Voilà حبوباتي انا حابة ندير كلش قدامكم خاوتي. Voilà هي درك يحكم la pâte هادية هكايا. Voilà خاوتي دوك نرجع لكم حبوباتي. حنحادو مع خاوتي. Voilà انا نديرها في سني باش نقدر، بسم الله، باش نقدر نرفدها خاوتي. هاي كيفاش درتها، d'accord. حنديرها طيب دروك، راهي الدنيا مرونة. ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم، خليتكم بسلامه ان شاء الله، ومن بعد نتلاقاو.